عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عشاق ومحبي طيور الزبرة في قناة طيور الزبرة، عشق بلا حدود. تعتبر مرحلة فطام فراخ الزبرة أي تفريق الفراخ عن الأبوين للاعتماد على نفسها وإعطاء الفرصة للأبوين من أجل عش جديد أصعب مرحلة في تربية وإنتاج طيور الزبرة، حيث بعد الفطام تجد بعض الفراخ وليس الكل صعوبة الاعتماد على نفسها سواء في الأكل أو الشرب، مما يشكل خطرا عليها في الأيام الأولى من الفطام، وتكون النتيجة إما الموت أو فقدان الوزن بشكل كبير. وفي حلقة اليوم سأقوم بشرح الطريقة التي أستعملها في مرحلة فطام فراخ طيور الزبرة وتجنب كافة مشاكل فقدان الفراخ. قبل المرور لشرح الطريقة، قد يستفسر أو يتساءل البعض عن سبب فطام فراخ الزبرة عن الأبوين إن لم تستطع بعد الاعتماد على نفسها. والجواب هو أن بعد اقتراب الأنثى من وضع بيض جديد أو عند وضع أول بيضة تتوقف عن إطعام الفراخ وترك الأمر للذكر، وهنا حسب تجربة متواضعة ستواجهها حالات. الحالة الأولى وهي الأفضل هي استمرار الذكر في إطعام الفراخ دون مشاكل، وهنا ليس بمشكل أن تترك الفراخ حتى تعتمد على نفسها عند الأبوين. أما فيما يخص الحالة الثانية يقوم الذكر بضرب الفراخ ومع ذلك يقوم بإطعامها مرة حتى تعتمد على نفسها، ولكن عند انتهاء الأنثى من وضع البيض ثم يبدأ الذكر في حضن البيض، هنا يترك الفراخ دون إطعام. أما فيما يخص الحالة الثالثة والأخيرة وعند وضع الأنثى لأول بيضة يقوم الذكر والأنثى بضرب الفراخ بشكل مستمر دون إطعامها. وكما هو واضح في كل من الحالة الثانية والثالثة تحتاج الفراخ للفطام للاعتماد على نفسها، وذلك بسبب ضرب الأبوين للفراخ وحتى منعها من الوصول للأكل في بعض الأحيان. نمر لشرح الطريقة التي أستعملها في مرحلة فطام فراخ الزبرة. أول شيء ضروري الاعتماد على مأكل داخلي في مرحلة الفطام كما هو موضح في الشرح، حيث تقوم بتسهيل أمر العثور على الحبوب المتنوعة للفراخ، وتجنب المأكل الخارجي كما هو موضح في الشرح حتى تعتاد الفراخ على أكل الحبوب بشكل كبير. كذلك ضروري تقديم البيض المسلوق ويفضل أن يكون محكوكا لتسهيل أكله من طرف الفراخ، عكس تقشير الحبوب والتي تجد صعوبات في البداية، وكذلك لمنافعه الكثيرة. كما أنصحك بتقديم الكسكس المطبوخ لفراخ طيور الزبرة بعد الفطام كما هو موضح في الشرح، حيث تعشقه طيور الزبرة بشكل كبير ويعتبر سهل الأكل حتى لو كانت الفراخ في مرحلة ما قبل الفطام. أنصحك بطبخ كمية كسكس كافية ل5 أيام تقريبا ووضعه في الثلاجة. وكما هو ملاحظ في الشرح أقوم بتقديمه مع البيض المسلوق في نفس الوقت، ومنذ اعتمادي على الكسكس والبيض معا في الأيام الأولى للفطام غالبا ما تعيش جل الفراخ بعد الفطام والحمد لله. وفي الأخير يبقى الماء أهم حاجة مع الأكل، حيث أنصحك بوضع شرابات الماء في مكان واضح وقريب لتسهيل أمر العثور عليه. أتمنى أني شرحت الطريقة بشكل واضح، وأي استفسار مرحبا، وإن شاء الله لن تفقد فراخ الزبرة بعد الفطام عند اعتمادك على نفس الطريقة. ولا تبخلوا علينا بلايك ومتابعة القناة إن كنت جديدا معنا.